يعني يبا السلام عليكم، ونرفع بصمة ونقول عسولة 60. okay خواتي القحبة يعني ملكة 60، ويما يعني تم اعتزال عسولة من الشد. okay يعني بعد لحد يظل يطوبز ويهوبز عليها، تغتصب شهداءكم والله شلع قلع. okay يعني اعتزلت هينوب من الشد، وبعد لحد يظل انت وحش السرايا، انتو الطيازل اللي هسوكم دخلتوا ترى امهاتكم انيج. okay يعني دير بالكم انا معتزلة، ترى اعتزلت انا من الشد، بعد لحد يظل يطوبز علي. وتفضل مايك حبيب ابو سعدوه. يا بعد دقات قلبي عسولة، يا بعد عافيتي هي، ونستلم المايك يعني من شبيرتكم عسولة، ونقول لكم هاي العيون عسولة، ونتم الاعتزال. يبا اكيد ابو سعدوه النسخة الاصلية وليس المستعارة. يبا يعني ربكم بالربط، يعني حاربكم الربط يا بعد دقات قلبي. يلا يبا احنا نرفع الزحمة ونقول لكم تشك ونغادر عالم الشد. يا بعد دقات قلبي طيشده، اي واحد عنده شي انا اعتذر منه، ها اي واحد زعلان مني ضايج علي، انا انسان جايك باعتذار، اقبل اعتذار يا بعد قلبي، وان شاء الله ماكو الا الخير، ونشوفكم على خير ان شاء الله يا بعد روحي. يبا الله شاهد بعد ما تشوفونا خلاص بالفيس طقشده، لين شني بزعنا. وظلوا انتو جماعة 2020 قمزوا براحتكم، احنا اخذنا الساحة فترة 4 سنين، واليوم راح نذب الاعتزال يا بعد قلبي. يبا نقول لكم تشيك تشاو ونشوفكم بخير. اخ الله بلاوي، يلا عسولة حبيبي، يلا يبا نقول لكم تشيك تشاو.